السلام عليكم. فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نخدمو واحد les fonctions، او لا غنخدمو مثلا fonction si وغنشوفو معاها et او لا ou. واخا هذا الفيديو هذا نطولو واحد شي شويه، ولكن غيكون ان شاء الله فيه شرح مزيان، ونتمنى تستافدوا معايا وكملوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. واخا، هنايا غادي نجي لهنايا، غندير تساوي ليا. اول حاجه غندير si، غنفتح عاوتاني واحد القوس وغنكتب et. Automatiquement كتبت et، ها هي طلعت لي هنا، double clic عليها. Voilà، قبل ما نبدا ال formule ديالي، قلت لكم هنايا afficher renégocier quand le bien مثلا de vendre depuis، خصو تكون عنده كبر 300 jours وتكون عنده moins 30 visites. واخا، خصها تكون عنده كبر من 300 jours و 30 visites، 30 زياره. واخا، اش غندير؟ غنشد هذا اللي هي هادي B2. مال هاد B2 هادي؟ انا كتبت لكم خصها تكون اكبر، ها هي هادي. الا كانت كبيره.